مرحبا، كيفكن؟ كيف صحتكن؟ ان شاء الله بخير. شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. طبعا اليوم ابني بربوش بده يعمل قالب جاتو، وحبينا نصور لكم ابني ابراهيم كيف بده يسوي لنا جاتو. طبعا هي كريمه. شو بدك ياما؟ ايه هون حط لون تاني. شو هذا اللون حطيته ياما هون؟ اسود. ايه حط هون اسود على الكريمه. طبعا الشيف بربوشه شاطر، طالع معدل، الله يرضى عليه. يا ريتنا يا ريت تكونوا كراب عنا نطعميكم من الجاتو اللي بده يسوي لنا اياه ابني بربوشه. شو بدك يا ما؟ هذا وين بدهن. وهلا ابني ابراهيم الله يرضى عليه بده يحط الكريمه على وجه الجاتو. فرخ البط عوام طالع للي خلفه. ابوه كمان هيك معلم كيك ابراهيم. ما شاء الله عنك يا غزل العين، انت احلى ولد. شايف ما شاء الله. طبعا هذا ابراهيم ابني الصغير، الله يخلي لكم اولادكم يا رب. هذا ابني ابراهيم ماخذ ميزات مني ومن ابوه. شو بالباستل، يعني الباستل انه اللهم صل على سيدنا محمد، اعمال يدويه والجاتو هون هيك والرسم. ماخذه على عم بطلع على ابني وما عم شوف التصوير. طبعا هلا عم يليسوا من على الجناب. شو عم تعمل هلا هيك ابراهيم؟ عم سوي جاتو. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هلا طبعا انا ما مديت ايدي على شيء، هذا شغل ابراهيم وراح اخليه مثل ما هو، لانه هو اللي بده يسويه، بده يسويه مثل شيء. شو اسمها؟ شو القالب الجاتو؟ شو بدك تعمله؟ شو بدك تسوي؟ فن شو؟ pumpkin. كبس. كبس. okay. انا بتعرفوا. طبعا هون ابراهيم عم يحط الفيرما. شو اسمها ياما؟ فون. طيب okay يلا، بس عبيله، بساعده اعبيله هدول الكريمه بالكيس وبرجع لكم. هلا ابراهيم بده يزينه للكيك. هلا ابراهيم بده يليس هدول. شو عم تعمل هلا هيك ابراهيم؟ احكي بالالماني عادي ياما. Das Gesicht. وجه يعني؟ ايه تمام. طبعا هلا هيك رسمه بهذا الشكل، ما بعرف هذا شو. هلا لحالها بتوضح الصورة بعدين. هدول شو يا ما؟ عيون. هدول العيون. لأنه هذا هالوين.